لو عايزين أكلة تشاينيز سهلة جدا تعملوها في البيت وبمكونات مش غريبة وتكون قريبة جدا للتشاومين، أو لو عايزين طريقة تعملوا بيها النودلز اللي زي الإندومي دي تخليها وجبة متكاملة لذيذة جدا شبه الشعرية المقلية، فالوصفة دي مناسبة جدا ليكو. استخدمت فيها 100 جرام من صدور الفراخ المخلية اللي هي الفيليه، وقطعتها شبه الشاورما كده بس أرفع. وممكن على فكرة تستخدموا أي لحوم تحبوها عادي هنا، أو مشروم أو حتى خضروات بس. تبلت الفراخ دي بشوية زيت وربع معلقة صغيرة ملح وأقل من ربع معلقة صغيرة فلفل أسود وبودرة بصل وبودرة توم. وعشان الفراخ متقطعة شرايح رفيعة مش محتاجين نسيبها في التتبيلة كتير، هو بس الربع ساعة اللي هحضر فيها بقية المكونات. وبقية المكونات أهمها طبعا دي النودلز أو الإندومي، مش دي اللي بيتعمل بيها التشاومين، بس زي ما قلتلكوا أنا عايز حاجة سهلة جدا. بيجي عادة معاها الساشيه اللي فيه البهارات، بس ده مش هستخدمه. هنعملها احنا بخلطة أحلى ومغذية أكتر. النودلز دي حطيتها في مية مغلية على نار هادية، بس ما سويتهاش بالكامل، ده مهم جدا. سبتها بس لحد ما فكت من بعضها خالص كده وشلتها. ممكن تدوقوها عشان تتأكدوا انها نص سوا بس مش نية قبل ما تشيلوها، ده عشان هنكمل سواها بعدين. بعد ما سلقت النودلز بقى جه وقت الخضار، وده استخدمت فيه جزر قطعته الأول شرايح رفيعة كده، بعدين الشرايح دي قطعتها شرايح رفيعة تاني. وكمان بصل أخضر قطعته حتت طويلة شوية كده بس مش طويلة قوي، وبصل عادي قطعته برضو شرايح رفيعة. وعشان أقربه أكتر للتشاومين قطعت كرومب بنفس الطريقة شرايح رفيعة. وعشان يبقى حراق استخدمت كمان فلفل أحمر حراق، شلت البذرة منه الأول بعدين قطعته. وهتلاحظوا إن كل حاجة من أول الفراخ لحد الخضروات متقطعة تقريبا بنفس الطريقة شرايح طويلة. وما قلتش نسب الخضروات عشان ممكن تعملوها على حسب ذوقكم. أنا بحب الخضروات وهي نية تبقى أكتر من حجم النودلز وهي نية شبه ضعف الحجم، ده عشان لما النودلز هتستوي حجمها هيكبر، بس لما الخضروات تستوي حجمها هيصغر. للصوص بقى كل اللي هحتاجه هو ربع كوباية صويا صوص فاتح لايت، وده على فكرة بقى متوفر تقريبا في كل السوبر ماركتس. وحطيت عليه معلقة صغيرة عسل اسود، للي مش من مصر ده اللي هو الدبس. لو مش عندكم حطوا معلقة صغيرة سكر وقلبوها كويس. وبدل زيت السمسم اللي عادة بيستخدموه حطيت انا معلقة كبيرة زيت زيتون، ده منتشر اكتر في مصر. وكده الصوص بقى جاهز ومش فاضل غير التسوية. هقلد شوية طريقة الستير فراينج. استخدموا وok او طاسة او حتى حلة تكون اكبر من كمية الاكل اللي هتعملوه وتكون تستحمل درجات حرارة عالية. وعشان هسوي على درجة حرارة عالية، لما الطاسة سخنت حطيت فيها معلقتين لثلاث معالق زيت دوار الشمس لانه بيستحمل الدرجات العالية دي. لما اتأكدت ان الزيت سخن حطيت اول حاجة الفراخ، وعشان درجة الحرارة عالية ما وقفتش تقليب خالص والفراخ بتستوي. وزي ما انتوا شايفين كمية الفراخ تبان قليلة على الطاسة، ده احسن حاجة عشان تفضل درجة الحرارة بتاعت الطاسة عالية على طول وما تنزلش بسبب ان احنا زحمينها بمكونات كتير. بعد شوية تقليب لما الفراخ استوت ولونها بقى حلو كده، شلتها مع النودلز اللي كنا سلقناها نص سوا من شوية، وحطيت مكانها الخضروات بالترتيب ده. الأول الجزر والبصل العادي، قلبتهم دقيقتين برضو على درجة الحرارة العالية دي لحد ما بدأوا يطروا، بعدين حطيت البصل الأخضر والكرنب والفلفل وقلبت برضو لحد ما كل الخضروات دبلت واستوت بالكامل. هنا هرست عليهم فص توم وقلبته 30 ثانية بس لحد ما ريحته ظهرت. وكده الخضروات استوت، رجعت معاها النودلز والفراخ وحطيت عليهم الصوص اللي عملته من شوية، وفضلت اقلب وانا لسه برضو على اعلى درجة حرارة ما قللتهاش خالص. وعلى فكرة كده كده كل المكونات مستوية فممكن تشيلوها في اي وقت من على النار، بس عشان تبقى قريبة اكتر للتشاومين والشعرية المقلية انا شلتها من على النار لما النودلز استوت بالكامل ولما كل المية اللي في الطاسة شبه اتبخرت. وايوه ده مش تشاومين بالظبط، بس عشان زي ما قلتلكوا انا كان هدفي حاجة شبهه بمكونات متوفرة، فما كانش ينفع استخدم اويستر صوص مثلا ولا زيت سمسم ولا حتى تشاومين نودلز. وكمان معظم البوتاجازات اللي في البيت مستحيل يتعمل عليها ستير فراينج مظبوط، فعملت اقرب حاجه لطريقه الستير فراينج ممكن تتعمل في البيت. بس مش مهم اصلا انه يبقى شبه الاكله الاصليه بالظبط، المهم انه يبقى طبق لذيذ حلو جدا ويعجبني لما ابقى عايز اعمل الاكله دي في البيت بسهوله، وده اللي انا شايف ان عرفت اعمله بالوصفه دي. فجربوها وقولوا لي رايكم. ولو لسه بتتفرجوا، شكرا جدا عشان بتتفرجوا للاخر.